السلام البنات، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم غادي نوجد افطار 30 صائم ان شاء الله. هاد البادرة هذه بغيت نشاركها معكم، انا كنديرها كل عام، ولكن هاد العام قلت ضروري نشاركها معكم لان اول عام غادي يكون عندي اليوتيوب، وحنا مع بعضياتنا كنشاركوا اي حاجة باش كنحفزوا بعضياتنا ونشجعوا بعضياتنا. كنا كنعرفوا الازمة اللي كيعيش فيها دابا المغرب، غلاء الاسعار، غلاء المنتوجات، غلاء المعيشة، فنعاونوا بعضياتنا ولو بشي حاجة بسيطة، شي حاجة قليله. ممكن حنا عندنا كتجينا قليله، ولكن الغير راه الله يحسن العوان، راه الناس راه مضرورين. المهم البنات، انا غادي نحضر معكم الفطور ديال اليوم. غادي نوجد هكذا الفطور للناس. كما كتعرفوا نتوما كاينين بزاف ديال الناس الوقيته ديال المغرب، كاينين الناس اللي كيكون مقطوع بهم الحبال، كاينين الناس اللي كيكونوا كيزوروا عائلاتهم في السبيطار، كيكونوا جايين من مدن بعيدة، فما عندهم حتى شي حد هنا، ما عندهمش عائلات هنا. فالمهم خليكم معايا، غادي نحضر اول حاجة الفطور. اول حاجة غادي نبدا بها غادي نسلق البيض. المهم خليكم معايا وفرجه ممتعة. هاد la vidéo هادي ماشي سمعه وماشي رياء وماشي باش نبانوا على بعضياتنا. هاد la vidéo هذا باش نشجعوا بعضياتنا ونحفزوا بعضياتنا لفعل الخير، حتى الخير حتى هو مزيان انه يبان ونشجعوا بعضياتنا به. المهم خليكم معايا فرجه ممتعة. اول حاجة غادي نبدا بها غادي نسلق البيض. عندي هنا البيض غسلته باش كيبان لكم. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوم. دابا غادي ندوز نقاد ال petit pain au chocolat في les sachets ديالو. خديت هاد les sachets هادو، هنا عندي 30 وحده. ممكن ديروا بحال هادشي، ممكن ديروا قل من هادشي، اللي قدركم عليها الله ديروها. المهم انكم ديروا الخير. المهم انا غادي نكمل هادشي بحال هكذا حتى نكمل هاد 30 اللي عندي. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور، جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. والفطور ضروري خصو الشباكيه والتمر. خديت هادو، نشوف كيفاش غادي ندير باش تجيني الشباكيه والتمر والبيض. المهم غادي نشوف كيفاش غادي ندير. هاد الوقيته هادي راه البيض كيتسلق. المهم نقاد بعدا الشباكيه والتمر. تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير، كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور، تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. درت 3 ديال التمارات، خليت بلاصة للبيض، درتهم في هاد les boîtes هذا باش يبقاو مقادين ما يتخمجوش مع الشي الاخر. واحد الا عطى شي حاجة يعطيها. اللي علم هو راسو. إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. المهم حنا درت البنات شباكيه وحده وثلاثة ديال التمرات باش تفرق الصوم. غادي نشوف الا جاتني البيضة وباقي ليا التسع غنزيد الشباكيه باش ندير جوج، sinon ما قدرنيش غنخليها وحده. البنات دابا غادي نحط البيض، نشوف القياس. كنظن ان ما غاديش تجي شباكيه وحده اخرى، غادي نجرب. هادشي صافي، غادي نزيد الشباكيه. المهم البنات غادي نزيد الشباكيه وغادي ندير البيض ونتلقاو من بعد. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. في الفطور ديالنا كاينه الكيكه حتى هي عقل سليم 30 وحده. صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. وكاين حتى الحليب. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، بحال هكذا فأحياها نجمع. وكان به المهم غادي نكمل الخدمة هنايا، ها غيجي فادي يعاوني السكينة نساليو في دغيا. رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. غنبدا ندير دابا les papiers serviettes. لا، ماشي مشكل. En plus, il ne reste pas beaucoup de biscuits. ندير انا les papiers serviettes في الاخرين وانت كمل ولدي، الله يرضي. احنا كملنا البنات، صافي هنا 30 فطور. دابا غادي نخرج، دابا بقات 10 دقائق للمغرب، غادي نخرجوا دابا نفرقوهم. يلا البنات، 5 دقائق. يلا يلا اركبها فادي انت من لهيه. يلا ولدي. البنات بقات 5 دقائق للمغرب، حنا خرجنا. المهم هانتوما مع فما الدنيا دابا بدات كتخوى. مبقاش بزاف الاذان يا اخوات. شاف كي دايرين، عواش مباركه، بسم الله شي بركه فطور، الله ودي مرحبا. رمضان بسم كريم. الله خويا، رمضان كريم، عواشكم مبروكه، الله يحفظك. راه ولد شي sachet، شوفي الا بنا ليها. السلام عليكم شريفه. شي السلام. بركه الى شي فطور. شي فطور. الصحة والراحة. والراحة. الصحة والراحة، لا لا، الصحة والراحة. شريف، بسم الله شي بركه. الله يسمح، الله يسمح. ان شاء الله. صحة وراحة. السلام عليكم شريف. واحد الا الفطور. باقي ما فرقتوش الصيام، بسم الله، صحة وراحة، صحة وراحة، صحة وراحة. عليكم السلام، هاكي. بسم الله. الصحة والراحة. بسم الله. الصحة والراحة. ارى شاهد. أرى واحد آخر هادي، هاكي، الصحة والراحة. بسم الله، لا لا، صحة وراحة، عواش مبروكة. أرى يوسف، أرى فادي حبيبي. هكذا، مرحبا مرحبا. الصحة والراحة، الصحة والراحة. بسم الله اخويا. الصحة والراحة. غادي انا لا نعطي ليه. يلا. يلا عطيني. بلاتي ما هبط الدجاج. السلام. السلام عليكم شريف. صحة وراحة اخويا، عواش مبروكة، عواش مبروكة اخويا، آمين يا صحة ربي، وراحة. آمين آمين علينا وعليك. عفوا. صافي البنات، كملنا التفراق ديال الفطور، الله يجعلها صدقه مقبوله يا ربي. البنات ما تعكزوش حتى نتوما ديروا بحال هاد les actions هادو، انكم تخرجوا وتساعدوا الناس اللي غتشوفوهم محتاجين. ما تصوروش الفرحه اللي كيحسوا بها ملي كيوقف عليهم شي حد، والله العظيم الا ما تكرهيش كل نهار تخرجي وديري نفس بحال هاد الشيء. المهم كنتمنى البنات يكون الفيديو ديال اليوم عجبكم، شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى هاد التجربه الاجتماعيه تكون فادتكم وتعطيكم تشجيع حتى نتوما تخرجوا وتساعدوا الناس. هذا هو الهدف ديال القناه ديالي، اننا ندعموا بعضياتنا ونشجعوا بعضياتنا في الخير. وهذه كانت هي التجربه ديال اليوم، كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. شكرا على حسن.